السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في فيديو جديد تحت عنوان لو بي بي برودوي انتيريور بروت. عقلوا على هاد ثلاثه الكلمات حقاش من بعد غنعرفوا علاش هما وماشي وحدين اخرين. لو كور تاعنا واجد وهو اللي غنقراو منه ونشرحوا منه كاع داكشي اللي عندنا فيه لبس وداكشي. نبداو بلا définition. شنو هو le PIB? Le PIB c'est un indicateur de l'activité économique. Il mesure la croissance تاع هاد l'activité ولكن ما تيميزوريش لينا les dégâts sociaux. D'une manière synthétique حلوا معايا ودنيكم مزيان فهادشي اللي غنقول. Le PIB vise à mesurer les richesses créées au sein d'un pays pour une durée donnée, le plus souvent une année. شنو هو لو بي اي بي؟ البي اي بي بكل تواضع واختصار هو واحد المعيار اللي تيقيس لنا درجة النمو الاقتصادي في بلد معين خلال فترة زمنية محددة. اغلب الاوقات تكون هي السنة، لكن ما تيقيس لنا غير درجة النمو داكشي الكمي وليس الكيفي، حقاش ما تديهاش لينا في لي ديغا سوسيو. باقي نتعقلوا على ثلاثه الكلمات اللي قلنا عقلتوا عليهم علاش هما وماشي وحدين اخرين، حقاش هما اللي كاين وما كاين ما احسن. علاش برودوي؟ il mesure la production richesse parce que c'est une ressource dans la comptabilité nationale. Intérieur حقاش عندنا la notion de territorialité à l'intérieur du pays. عندنا الحدود، كل بلد وعندها البي اي بي الخاص بها. علاش بروت؟ اون سامبل غيزون حقاش لي زامورتيسمون داخلين، سيتادير لي انفستيسمون دو رونوفيلمون. اللي بغى يعرف على هاد لي انفستيسمون دو رونوفيلمون انا ديجا في اون فيديو على لي تيب دانفستيسمون يمشي تم راه كنشرح لي زيكزامبل كلشي كلير، اللي ما فهمش يعاود يسولني. دونك سي اون ريشيس. Maintenant on va entamer les critiques adressées au PIB. Le PIB recense et mesure la richesse, mais il ne prend pas en considération son origine. تقولي كيفاش زين بهاد الحرير راكي دوختينا بهضرتك. نقول لكم le PIB il est quantitatif mais le qualitatif تي نيجليجي. كما قلنا هو غير تيقيس درجه النمو الاقتصادي وما تيعيرش انتباه القيمه، ماشي القيمه لا الجوده الكاليتي تاع الانشطه الاقتصاديه. ممكن نلقاو البي اي بي طالع ونلقاو الكاليتي راه فابل، ولكن حنا الحاجه الايديال بالنسبه لينا هو يكون البي اي بي طالع والكاليتي كاينه، حقاش باش نجيبوا الريبوتاسيون زوينه البلاد اكسيتيرا. ولكن هادشي عندنا في المغرب ما تياخذوش بعين الاعتبار. المهم هو الانشطه، درجه الانشطه الاقتصاديه تكون طالعه بزاف. عندنا لو بي اي بي نيجليج لي ديمونسيون سوسيال اي ايكولوجيك. سمحوا لي. ليطا ماروكان ا انفونتي هاد لو بي اي بي جديد اللي هو لو بي اي بي فير كوم سوليوشن. لو بي اي بي نيجليج سيغتان اكتيفيتي بينيفول بحال دوك الاعمال التطوعيه راه ما تدخلش في لا باز دو كالكول تاع البي اي بي. عندنا لي طرافو دوميستيك بحال العائلات اللي تخدموا في الدار راه ما تدخلش في لا باز دو كالكول. عندنا لي زاكتيفيتي ايليغال اي كريمينال بحال ايليغال مثلا البيع تاع السلاح الغير مرخص له. بحال مثلا عندنا في الشمال الشرقي تاع المغرب بيع الكتامه الحشيش ولكن غير مرخص لها، هادشي كامل ما تيدخلش في لا باز دو كالكول. عندنا لو طرافاي او نوار اي ليكونومي سوتيرين. تقولي شنو هما هاد دو نوسيون راهم جداد؟ انا نعطيكم مثال بسيط وغادي نتفاهموا. فاش انا تنبغي نمشي نشري دار، مثلا نشري دار تاع 20 مليون، تندير اشاره فضاء السعاده غنشري دار تاع 20 مليون ياك، غيطلبوا مني مثلا واحد نوار قيمه 8 المليون. هادشي راه داير تحت الحساب، راه الدوله راه ما سايقاش ليه الخبار. هادي هي ليكونومي سوتيرين اي لو طرافاي او نوار. وعندنا لي زاكتيفيتي نون كوميرسيال. هادي حاجه باينه، لي زاكتيفيتي نون انسكريت او ريجستر كوميرسيال راه ما يمكنش نحسبوهم، حقاش راه ما مديكلارينش بهم. واش الدوله غتبقى دور مورا كل واحد تشوف اش تيدير؟ راه ما يمكنش. داكشي تيحسبوا غير اللي مقيدين في الريجستر كوميرسيال. عندنا لو بي اي بي ne mesure pas les dégâts. هادشي اللي استنتجناه من الديفينيسيون.
وعندنا il n'y a pas une fiabilité كما كنت شرحت لكم لا فاش تنعطيو النوار الدوله راه ما ساقاش الخبار داكشي غير بيني وبينك حقاش عندنا لا فاموز رègle pour ne pas être confisqué par le fisc. ها علاش ما عندناش واحد certaine fiabilité. وعندنا le PIB sous-estime le bien-être. غادي نعطيكم اكزامبل. حنا في المغرب لو طو تاع لي زاكسيدون طالع، اذا لو بي بي راه طالع. هادشي تيسمح بان البي بي تاعنا يكون طالع حقاش هادشي تيخلي لي كلينيك يخدموا، تيجيبوا دي فيزيتور دي مالاد جداد، لي ميدسان تيخدموا تيصوروا فلوس لي كاع، حتى هادوك الناس اللي تيصلحوا الطوموبيلات تيصوروا كاع. يعني لو موتور تاع لاكتيفيتي ايكونوميك خدام، ولكن هذه الفئه البشريه لي ديغا سوسيو راه تتاثر. عندنا دو كورون في اللي تيهضروا على هاد الكريتيك لي ادريسي او بي بي. عندنا لو كورون ايكولوجيست ولا نقدروا نعيطوا لي dépenses défensives. Une société dans laquelle les conducteurs sont sages, ils ne vont pas booster le PIB. شي دولة مجتمع لي القادة تاعهم حكماء راه ما غاديش يفكروا باش يطلعوا البي اي بي، حقاش اون كونتر بارتي عندنا اون تنضروا لي ريشيس تاعنا. هانتوما نقرا لكم هذه وغادي تفهموا واش بغيت نقصد. tout cela n'est pas une augmentation du PIB. Oui, le PIB augmente, mais dans cette augmentation, une grande partie est dédiée à la répartition des richesses. فعلا le PIB راه تيطلع بصوره ولكن بصوره اللي جينا اناليزيو داكشي من الداخل راه تلقاو ان البي اي بي راه ما تيطلعش، حقاش واحد لا كونط بارتي من داك البي اي بي ماشيه غير الاصلاح لداكشي اللي خسر لي ديغا سوسيو. وعندنا لو كورون فيمينيست اللي تيقول وتدافع على le travail domestique. Ils ont dit que si le travail domestique est inclus dans le PIB غتكون عندنا واحد الاوغمونطاسيون تاع 32 اون اوغمونطاسيون تاع من 32% ل 77%. نعطيكم وخلينا دابا نخرجوا حنا من المغرب ونمشيو لبلاد اخرى. شوفوا معايا لاسبان باش تطلع البي اي بي تاعها ب 4% دخلات حتى لا بروستيتيسيون لا دروغ في لا باز دو كالكول تاع هذا تاع البي اي بي تاعها. ميم هما راه ماشي هما ايليغال ولكن دخلاتهم. اي حاجه تجيب النفع نقدر انا ندخلها في لا باز دو كالكول، ولكن المغرب راه ايليغال الغالب الله عندنا ما نديرو ليهم. ها ils ont contrepartie. ها اللي قلنا حقاش l'Espagne pour augmenter son PIB de 4,5% ils ont inclus la prostitution et la drogue dans le PIB. Ils ont une contrepartie monétaire mais il néglige le bien-être بكل تواضع. إن مثلا le travail domestique, si le travail domestique est rémunéré comme le chômage, le PIB par approche revenu ne prend pas les revenus de transfert mais les revenus primaires qui amènent de la production. هذه غير واحد NB. شكرا، واللي ما فهمش شي حاجه يسولني خليها لي في الكومنتير. ما تنساوش ديروا لايك اند سبسكرايب، ونتلاقاو في حلقه اخرى ان شاء الله. الموضوع تاع الحلقه الاخرى غيكون هو الشوماج. بقاو معايا وما تنساونيش.